محترفين ومش مع دوري المحترفين. انا الدوري المحترفين فكرته الاسم نفسه ملوش علاقه بالموضوع. اللي بيتعمل ده مش دوري محدود، ده شوربه خضار. ده القسم الرابع والثالث، واحد بعد الرابع بينزل للخامس والسادس مسؤوليه حضرتك بس مش اي كلمه. الدوري ده خليط ما كانش مدروس دراسه. حضرتك لما بتعمل دوري ده، انا حضرت الدوره دي، هو بيتعمل في الجزائر، وكنت في شمال افريقيا وممثل. ده انت حضرتك من سنتين كان لازم تبدا تدي لكل نادي من السنه اللي فاتت، تحط الرؤيه من السنه اللي فاتت. انت حضرتك بتطبق الدوري، اعلنه من سنتين وما عملتش اي حاجه، مستني حضرتك النتيجه تطلع بانك حطيت الرؤيه. تسوق بقى الرؤيه. طب هتسوقه ازاي؟ هتلعب ال 38 اسبوع ازاي؟ هتلعبهم ازاي كل 3 ايام ازاي؟ وازاي الموضوع مش باين الرؤيه بتاعته ايه اضافاته اللي هتطور بيها. اذا كنت مش عارف تسوق دوري، كان فيه قسم دوري بتاع القاهره فيه 10 دوري ممتاز، والدوري بتاعنا 8 دوري ممتاز و8 محافظات، مش عارف تسوق. هتسوق ده؟ وانت يا باشمهندس؟ احنا ضد دوري المحترفين جمله وتفصيلا. احنا بقى لنا 4 سنين، ايام ما كان اللجنه بتاعت الجنايني 12 فريق، عملنا لقاء في سكاي مع كل الانديه ورفضنا. السنه دي عملنا لقاء في سونيستا ورفضنا. يا جماعه انت لازم تكون عندك الفكره. سوقت الدوري هتديني مبلغ على الاقل 15 20 مليون. قال لك احنا ما بنديش الممتاز الف 20 مليون. هيديك ازاي؟ طب انت ما بتديش، انت بتورطنا ليه؟ يعني انت بتطبق نظام وتورط الانديه في اقتصاديات ما احناش قدها، وقاعدين ننافس واهلكنا نفسنا. كل الانديه